حلو انكم تختاروا خلفية لشاشة الكمبيوتر تبعكم تكون حلوة ومريحة، بس صدقوني الأحلى انكم تكونوا عايشين جواتها. من أذربيجان، البلد اللي كان وجهه خير علينا بمسيرتنا معكم بيلا مشوار. وصلنا 100,000 مشترك خلال زيارتنا لهالبلد الحلو. شكرا كتير لكم، انتوا الدافع الأساسي اللي بيخلينا نكمل معكم بهالمشوار. ويلا مشوار. من العاصمة الأذربيجانية باكو رح نبدأ معكم سفرتنا اللي استمرت أسبوع كامل بهذا البلد. شو ممكن تعملوا بهاي البلد وهل تستحق الزيارة والأسعار والتكاليف والفيزا لأذربيجان، كلها معلومات رح نحكيها بهذا الفيديو. ورح يكون في فيديو تاني عن الأكل الأذربيجاني، فتأكدوا انكم مشتركين بالقناة ومفعلين زر الجرس لحتى يوصلكم كل جديد، واعطونا لايك على هذا الفيديو إذا عجبكم. عدد سكان أذربيجان 10 مليون نسمة، بيعيش نص هذا العدد بالعاصمة باكو لحالها. بيحكوا اللغة الأذرية اللي لأول وهلة رح تحسوها لغة تركية بسبب الشبه الكبير بيناتهم. يلا مشوارم var hürmeti Enobaya mehabbeti İtibarlı sadakali Yalla مشوار سلام عليكم كل سوريا سلام عليكم كل مسلم سلام عليكم. بالإضافة للغات الروسية والعربية اللي رح تسمعوهم كتير هنيك. الشعب الأذري بالأغلب هو شعب مسلم شيعي، بس هذا الشيء ما انعكس على طبيعة الحياة هنيك. أذربيجان واحدة من أكثر الدول الإسلامية استهلاكاً للمشروبات الكحولية، بس مع هيك أكلهم حلال، وهذا أهم شيء بهم المسافر العربي أو المسلم لهي البلد. عملة البلد الرسمية هي المانات، الدولار الأمريكي الواحد بيساوي 1.7 مانات. البلد رخيصة نسبياً إذا قارناها بدول أوروبية عندها نفس المقومات. السكن والفنادق بالعاصمة باكو تبدأ من $25 لليلة الواحدة بفندق 3 نجوم، و$40 للفنادق ال4 نجوم. ممكن تحصلوا فنادق أو سكن مشترك بمبالغ أقل من هيك كمان. أما المواصلات بهي البلد بتعتمد بشكل رئيسي على تطبيقات التاكسي مثل أوبر وبولت، وأسعارهم جدا منطقية. تكلفة الرحلة من مطار حيدر علييف لوسط العاصمة باكو حوالي 7 منات أو $4. بس نحن شفنا الخيار الأفضل لنا هو أنه نستأجر سيارة خاصة بمبلغ 60 منات يوميا، أي ما يعادل $35. والسبب هو أنه نحن ما رح نبقى بالعاصمة فترات طويلة، رح نطلع على مدن تانية، وهيك بيكون عنا حرية التحرك بالوقت اللي نحن بنختاره. سعر البنزين بأذربيجان رخيص جدا، اللتر الواحد سعره 1 منات، يعني أقل من 60 سنت أمريكي. وإذا حبيتوا تستأجروا سيارة حاولوا تتأكدوا أنكم ملتزمين بكل قوانين السير، لأن الشرطة الأذربيجانية ممكن توقفكم بأي لحظة وتتبلاكم لأي سبب، وممكن توصل معهم أنه يطلبوا منكم مبالغ مالية بدون أسباب واضحة، مثل ما صار معنا بالضبط. الشرطة وقفتنا بدون سبب، كان طلبهم أنه ندفع مبلغ 60 منات. التفاهم مع الشرطة هنيك صعب جدا، لأنه مثل أغلب الشعب الأذربيجاني ما بيحكوا لغة إنجليزية. المكتب اللي استأجرنا السيارة من عنده خبرنا عن هالموضوع، وخبرنا شو نتصرف في حال انطلب منا ندفع مصاري. لهيك إذا صار معكم هيك موقف ما تدفعوا مصاري أبدا، وحاولوا تصوروا الموقف وتصوروا سيارة الشرطة اللي وقفتكم، واتصلوا فورا بشرطة النجدة على الرقم 102 لأنه بيحكوا عربي وإنجليزي، ورح يحلوا الموضوع إذا ما كان عليكم مخالفة واضحة. عدا عن هالموقف، قيادة السيارة بالبلد كتير مريحة، ورح تستمتعوا كتير بالطرقات والطبيعة الحلوة خلال رحلتكم. قضينا أول يوم بشارع نظامي بالعاصمة باكو اللي وصلنا عليها بوقت سباقات الفورمولا 1. كان فينا نسمع صوت سيارات الفورمولا 1 بشكل كتير واضح بكل أرجاء العاصمة، هذا غير طيارات الهليكوبتر اللي عم بتصور السباقات طول الوقت. العاصمة باكو حلوة كتير ونظيفة وواسعة، وبتعكس حالة البلد الاقتصادية اللي معتمدة على النفط بشكل كبير. أشكال المباني كتير حلوة، خصوصا المباني الحكومية والمتاحف، وواضح الصرف عليها. أجمل هاي المباني هو مبنى حيدر علييف اللي صممته المعمارية العراقية الراحلة زها حديد، اللي استوحت شكل المبنى من توقيع الرئيس الأذربيجاني حيدر علييف. زرنا المدينة القديمة وتمشينا بشوارعها العتيقة اللي بتشبه لحد كبير شوارع دمشق القديمة. ريحة عراقة هاي المدينة موجودة بكل زاوية. وزرنا قصر الملك شيروان المسجل بلوائح اليونسكو كأحد أجمل إنجازات العمارة بأذربيجان. بالمدينة القديمة رح تشوفوا كتير محلات عارضة السجاد المشغول يدويا، لأنه صناعة السجاد واحدة من أهم الصناعات القديمة بهاي البلد. ومن هنيك فيكم تشتروا الهدايا التذكارية والملبوسات اللي مرسوم عليها باليد. Carpet. Many by Azerbaijan, by Iran, and by Turkmenistan. This is from Turkmenistan carpet. هي للرعاة الأذربيجانيين بيستخدموهم بالشتاء
انت شايفه منظرك شو بضحك؟ القسم القديم من باكو له جو مختلف لازم تعيشوه. بهي السفرة تعرفنا على أصدقاء جداد مثل يزن من الأردن وشلبي من مصر وإيفون من ألمانيا، وقابلنا الرحالة ابن حتوتة اللي جمعتنا فيه الصدفة بنفس البلد. تاني يوم توجهنا لمدينة جبالة اللي بتبعد عن باكو 3 ساعات وربع بالسيارة. الطريق كان كتير حلو وممتع، لكن الصعوبة اللي فيه هو إنه ضيق شوي ببعض الأماكن. وقبل ما نوصل على جبالة كان في إلنا محطة وقوف بمدينة اسمها شماخي. تغدينا بمطعم أباجورة وكان الأكل كتير طيب، بس للأمانة أسعاره شوي غالية. كملنا طريقنا لمدينة جبالة اللي رح نقضي فيها يومين من رحلتنا ونتنقل فيها لعدة أماكن قريبة منها. وأول محطة قلنا بجبالة كانت بحيرة نوري، أو مثل ما بيسموها نوري ليك. مكان كتير حلو، في مطاعم ونشاطات متنوعة كتير مثل قوارب الدواسات وركوب الخيل والتمشاية على كورنيش البحيرة. قضينا وقت حلو بهذا المكان وانطلقنا بعده لنادي الرماية بجبالة. هذا المكان رح تمارسوا فيه رياضة الرماية بالذخيرة الحية، الدخول عليه مجاني، أما تكلفة الرماية رح تكون حسب سعر ذخيرة كل سلاح. أنا اخترت أرمي أول شي بقناصات الصيد اللي تفوقت فيها على يزن، وجبت الأهداف بالنص أكثر من 4 مرات، بالوقت اللي يزن صاب كل شي إلا النص، يعني على حفة التسعة. وبعدها رحنا جربنا نرمي بالأسهم زي روبن هود عشان قبل ما يهرب الاشي اللي نقتله. بس ابعد لي، بس مش قادر. للأمانة كانت صعبة جدا ويزن تفوق علي فيها. انت امه هيك مرات. وآخر شي رمينا أهداف بعيدة واستخدمنا فيها شوتجن أوتوماتيكي. On YouTube. خجلتي. تجربة الرماية كانت كتير آمنة وكتير ممتعة وكلفتنا تقريبا $30. بعد نادي الرماية طلعنا على منطقة تانية بجبالة فيها شلال اسمه يدي جوزيل. هذا الشلال واحد من أهم الشلالات بجبالة، بس لازم تطلعوا درج طويل شوي لحتى توصلوا له. فإذا معكم حدا كبير بالسن وما بيقدر يطلع على الدرج وحابب يشوف شلال، في شلال تاني قريب رح نروح عليه بعد شوي. وبعد ما خلصنا من شلال يدي جوزيل وعلى طريقنا لقرية فاندام بلشت تمطر. وصلنا لمطعم كتير حلو اسمه فاندام وموجود بقرية بتحمل نفس الاسم، وطلبنا هنيك أكل أذربيجاني تقليدي. وشو في أطيب من لحم الخروف بهي البلد؟ ما رح أحرق عليكم حلقة الأكل، بس رح خبركم معلومة، رح تاكلوا لحم خروف عالي المستوى جدا بهي البلد. ولا تنسوا لبن العيران لأن اللحم بحب العيران. تاني يوم توجهنا لنزور مدينة شيكي القريبة من جبالة، مدينة في على طريقها الشلال الثاني اللي خبرتكم عنه من شوي، اسم الشلال خال خال. طبعا هذا الشلال بيقع على الطريق بين جبالة وشيكي، لحتى توصلوا الطريق في بدكم تطلعوا يعني الجبل كله سواقة. كان الطريق شوي يعني خطر ما له سهل، ومخدم المنطقة عند الشلال بكل شيء، فيها حمامات، فيها مطعم، فيها كافيه، فيها قعدات عاملين، القعدات كتير حلوة والأجواء خيالية وخرافية. طبعا ما في سباحة بهذا الشلال بس في نشاطات تانية ومختلفة. المكان عاملينه مخدم للعائلات، في قعدات جوا بين أحضان الطبيعة. أنا كتير المكان بصراحة عجبني، بتلاقوا هيك مكان للقعدة كتير حلو، حتى فيكم تركبوا بهدول القوارب الصغيرة وتتفتلوا بالبحيرة يلي تحت الشلال. المنطقة عاملينها مخدمة بطريقة كتير حلوة، مخدمة بحيث إنه هن ما خاربين الطبيعة فيها، يعني عاملين تقريبا الشغلات من خشب أغلبها. الجو بشكل عام كتير حلو، محافظين على الطبيعة مو خاربينها. طبعا أنا بخاف من هيك شغلات بس يعني الواحد لازم يجرب. بسم الله. عم بتهز كانت. اوكي، وهذا هو المطعم، القعدة دايركت على البحيرة. شوفوا لي القعدات هون ما أجملها. وهذا هو الشلال. لحتى تدخلوا لجوا لازم تدفعوا 1 مناط.
مكان كتير حلو فيكم تتغدوا فيه وتقضوا فيه كم ساعة وتستمتعوا بالأسماك الملونة والشلال. بطاقة الدخول لمكان شلال خال تكلفتها $1. وبنفس المدينة فيكم تزوروا قصر شيكي أو شيكي خان اللي انبنى قبل 500 سنة، وكان المقر الصيفي للأسرة الحاكمة بوقتها. المميز بهذا القصر هو كمية الفسيفساء اللي مستخدمة بديكوراته. بعد هذا القصر زرنا مكان تاني قريب منه بسموه قصر الشاي، وهو مكان أثري بيقدموا فيه الشاي بالطريقة الأذربيجانية التقليدية، وهي الطريقة قريبة كتير من طريقة عمل الشاي العراقي المهيل اللي بينعمل بالسماور وبيتقدم بالاستكانة. وبعد الشاي عملنا جولة بالسوق الأثري بمدينة شيكي واشترينا هدايا تذكارية لأنه سعرها هون أرخص من باكو بكتير. وتوجهنا بعدها لنتغدى بمطعم اسمه سيرين بنفس المدينة. هذا المطعم بيقدم أكلة شهيرة كتير اسمها بيتي. هي الأكلة لا تجربوها أبدا إلا بمدينة شيكي لأنها موطنها الأصلي. أكلة بسيطة جدا بمكوناتها بس نكهتها بتاخد العقل وعلى ضمانتي. هي عبارة عن لحمة خروف متبل ببهارات معينة مع زعفران ومطبوخ بدهنة الخروف نفسها، وبيضيفوا لها الحمص الحب وبتنطبخ جوا فخارات صغيرة. فيني أقولها وأنا واثق من شو عم بحكي. طبق البيتي هو أطيب طبق أذربيجاني على الإطلاق، كان لازم أذكره بهذا الفيديو. وباليوم اللي بعده بعد ما رجعنا على باكو توجهنا لمدينة تانية بتبعد عنها ساعة بالسيارة اسمها غوبوستان، واللي فيها 300 من أصل 700 بركان طيني حول العالم. أول ما تدخلوا المنطقة بتحسوا حالكم صرتوا بالمريخ، وأشكال البراكين كتير غريبة. اللي جوا هي البراكين هو طين من نوع خاص، طين بارد وريحته بتشبه الكبريت، وبيقولوا إنه هذا الطين فيه فوائد كتيرة للبشرة وبتعالج أمراض تانية كتير. أنا عن نفسي جربت الطين على إيدي ووشي، أما شلبي وإيفون قرروا يسبحوا جوا البركان. تجربة غريبة وحلوة وما فيكم تعيشوها كل يوم. بالنسبة للتسوق بأذربيجان الأسعار بالعاصمة مو رخيصة أبدا. البراندات العالمية مثل زارا و H&M أسعارها مقاربة جدا للأسعار بدبي. بس في شخص خبرنا عن سوق شعبي كبير كتير ممكن تقضوا فيه يوم كامل، اسمه سوق بينا. بيبعد عن العاصمة تقريبا 18 كيلومتر وفيكم تروحوا له بتاكسي بتكلفة 7 منات أو $4. هذا السوق فيه كمية ضخمة من الملبوسات التركية والمحلية والمقلدة، من أحذية وشناتي وملبوسات نسائية ورجالية وأطفال وكل شي بيخطر على بالكم. الأسعار بهذا السوق جدا مغرية والخامات جيدة جدا. قضينا بهذا السوق تقريبا يوم كامل وما كان يخلص لأنه فعلا ضخم. وتغدينا بمطعم بداخل هذا السوق بيقدم أكل شعبي ومشاوي حسب الطلب، بتختاروا كم سيخ لحم بدكم وبتحاسبوه على السيخ. أسعاره أرخص من أي مكان جربنا ناكل فيه. أما جودة الأكل فكانت جيدة مقابل المبلغ اللي دفعناه. كثير رخيص. سيخ الكباب الكبير قديش كان؟ 5 منات. هلا اجى الحكي المضبوط. هذا اللولا كباب اللي هو الكباب تبعنا، الشقف هاي لي فرجيني الدعم هون. هي كلها ليه؟ لحمة الخروف هون والله العظيم لا يعلى عليها. كيف؟ عاملها ملح بزيادة. جول كيف؟ زبدة. احلى شيء بالخبز الاذربيجاني انه سفنجة فعليا، يعني هون بيكون في صوص، انتم بتنزلوها هون شوي، بتعدوا ل3 تقريبا بتشرب كل المرأة. أما بالنسبة للفيزا لأذربيجان من دول الخليج العربي فهي فيزا عند الوصول تاخدوها بالمطار. أما لغير المقيمين بدول الخليج فبتحتاجوا تقدموا على فيزا عن طريق الموقع الرسمي، رح أحط الرابط تحت بالديسكريبشن. تكلفة الفيزا $30 وبيتم إصدارها خلال 3 أيام. أما بالنسبة لأسعار تذاكر الطيران ذهابا وإيابا جدا رخيصة من دول الخليج، وبتتراوح بين $300 ل $400 حسب شركة الطيران. وبالنسبة للاتصالات بأذربيجان فمننصحكم بشركة اسمها أزرسيل، هي أفضل شركة اتصالات موجودة هناك. وهيك منكون غطينا لكم سفرتنا بالكامل لمدة أسبوع بأذربيجان. بيبقى الأكل الأذربيجاني اللي رح يكون مثل ما خبرتكم حلقة مفصلة عنه رح تنزل بعد هاي الحلقة. لهيك تأكدوا انكم مشتركين بالقناة ومفعلين زر الجرس ليوصلكم كل شي جديد بنعمله. وإذا عجبكم هذا الفيديو لا تحرمونا من تعليقاتكم ولايكاتكم، وتابعوا حساباتنا على انستغرام وتيك توك وفيسبوك. سلام.